السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. في هذا الدرس ديال اليوم ان شاء الله نوريكم واحد الطريقة كيفاش انك تقوم بتعليق، كيفاش تقوم بتعليق على اي فيديو بغيتي في يوتيوب او شي حاجة عجبتك. المهم تقوم بتعليق بخط كبير. ودابا ان شاء الله نبداو بالطريقة، نوريكم كيفاش. نطلقوا 4G ولا 3G ولا شنو كيطلع. المهم انا ديما كطلع لي H plus. نحاولوا نمشيو للقناة ديالنا. المهم خوتي خواتاتي ما تنساوش تابوناو، تكليكو على هاد الزر هذا الاحمر ان شاء الله، وكل يوم غادي يكون خير ان شاء الله. المهم déjà جربت، وكما كتشوفوا على هاد الشكل هذا، ونوريكم كيفاش دابا. كدير نجمة، كتكتب التعليق اللي بغيتي، كدير تاني نجمة، يعني كدير نجمة وكدير تعليق اللي بغيتي او كلمة، وكتسد بنجمة. ونحاولوا نجربوا هذيك اللي عليها نجمة وهذه اللي ما عليهاش نجمة. كما شفتوا دابا، ها هو طلع هذا اللي درنا ليه نجمة، درنا نجمة وكتبنا تعليق ودرنا نجم، سدينا بنجمة، ها هو طلع خط كبير. وهذا اللي ما درناش ليه نجمة هو طلع خط عادي جدا. المهم خوتي، هذا هو الدرس ديال اليوم، نتمنى نكون كنفيدكم في les vidéos اللي فاتوا. ان شاء الله راه كل يوم كاين جديد، كل يوم كاين فيديو، كل يوم غادي نحط فيديو. المهم ما تنساوش تابوناو وتضغطوا على الجرس باش فين ما كنحط شي فيديو كيطلع عندك باللي رانا حطيت فيديو جديد. المهم خوتي خواتاتي، هذا هو الدرس ديال اليوم، تهلاو في راسكم والسلام عليكم.